أنت شو بتعرف عن السورية لتحكي عنها؟ أنت شو بتعرف عن السورية لتحكي عنها؟ السورية جميلة كاللبنانية، حنونة كالأردنية، صبورة كاليمنية، ذكية كالمصرية، قوية كالفلسطينية، كريمة كالسعودية، خلوقة كالقطرية، وعفيفة كالعراقية. هي هي السورية يا حسحس، هي هي السورية. السورية هي عرضك، والعراقية هي عرضنا. أنت ما أسأت للسورية، أنت أسأت لنفسك وأسأت لبلدك. والله العظيم أنت أسأت لنفسك ولبلدك. أسأت للعراق قبل ما تسيء لسوريا. أسأت للعراق قبل ما تسيء لسوريا. ما بعرف، يعني حاولت ألاقي لك مبررات، بس بصراحة ما في أي مبرر للأسف، للأسف، للأسف. المشكلة نحن، أنا بحكي لكم، نحن كسوريين صار أكثر من مرة بيطلعوا ناس بغلطوا بالسوريين بعدين بيعتذروا. يعني صار هذا الموضوع تكرر أكثر من مرة. ما بحكي عن حسحس، لأنه حسحس ما له بحاجة ترند. أنا هذا الشيء صدمني، إنه حسحس ما له بحاجة ترند، ما شاء الله عنده مشاهدات وعنده قوة وعنده دعم وعنده كل شيء، عنده كل شيء. عنده كل شيء.